إن شاء الله يضلوا بخير يا رب، وينعاد عليهم بالصحة والعافية، والله يحميهم يا رب. الله يحمي الجيش العربي السوري كله من كبيرة لصغيره. رجال جيشنا الله يحميهم يا رب، يلي لهون نحن هلا ما كنا موجودين، وإن شاء الله بهمتهم رح نرجع أفضل وأقوى بإذن الله. بنقول لرجال الجيش العربي السوري إن شاء الله كل عام وأنتم بخير، والله يحميكم وينصركم، ونحن دائما فخورين فيكم. إن شاء الله كل عام وأنتم بخير أنتم والجيش وقائد الجيش والشعب العربي السوري بأجمع.